السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال دايما يا رب. طبعا جالي كومنتات كتيرة جدا جدا، يا ريت لما تعملي اي تعديل في الشقة تقولي لنا. وكمان اكتر كومنتات جالي بالنسبة للمطبخ، هقول لكم ان شاء الله بعض التعديلات اللي انا عملتها كده في الشقة. بداية بقى من الباب، انا حطيت كده باب حديد على او ركبت باب حديد على الباب بتاعي. حطينا فيه كده اللي هو القفل او المفتاح من تحت، وحطينا كمان في واحد كده مكانه فوق. يعني اللي حطه تحت ده الحداد، انا قلت له يعمل لي كمان مكان كده فوق هنبقى نركبه اللي هو القلب بتاع القفل نفسه. تمام. دي كده اول حاجة حبيت ان انا اقول لكم عليها. تعالوا كده نبدأ بقى ونصلي على الرسول عليها افضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هقول لكم كل حاجة بالاسعار باذن الله، اذا كان الحديد اذا كان الجبس، كل حاجة هنقولها مع بعض. كمان عملت هنا في الصالة جبس برضو، حبيت ان انا اعمله حاجة تكون سيمبل كده وتكون بسيطة، لان انا هعمل فيه كده برضو شكل في النص بالوان مختلفة هوريها لكم، هتعجبكم جدا جدا. لان كتر الشغل في السقف بيدي ان المساحة بتبقى ضيقة، انا عايزة احس ان المساحة بتاعتي تكون واسعة وتديني مساحة حلوة جدا جدا. فده كده الجبس اللي انا عملته، جبس بسيط جدا جدا يدوب في الجوانب بتاعه الحيطه او الاركان بتاعه الحيطه بالشكل ده. كمان عملت برضو جبس في المدخل بتاع اللي عند البلكون اللي عند المطبخ، وكمان الطرقه اللي عند المطبخ، وكمان الطرقه اللي عند قدام الثلاث اوض باذن الله هوريها لكم. هنا بقى عملت فكره حلوه جدا جدا، حبيت ان انا اقول لكم عليها. مكان الجبس نفسه حبيت ان هو يسيب لي مسافه ما بين الحيطه وما بين الجبس، عشان ابدا ان انا اركب فيها ماسوره، وابدا ان انا احط فيها الستاير بتاعتي اللي هتتحط على الباب بتاع البلكون. يعني شكل جديد غير التقليد اللي احنا متعودين عليه، اللي هو بتحط الستارة على الباب كده بتاع البلكونة من فوق، تقعدي بقى تخرمي في الحيطة والكلام ده كله. لا، هيسيب لك كده مسافة ما بين الحيطة وما بين الجبس، تقدري تحطي فيها، بتديها شكل حلو جدا جدا، احسن من الشكل اللي احنا متعودين عليه. عايزة اقول لكم بقى ملحوظة مهمة، اي حد لسه ما استلمش، يا ريت اول ما تيجي تستلم قبل ما تمضي على محضر الاستلام تتأكد ان الباب بتاع البلكونة بيتقفل معاك كويس، لان في ناس اشتكت ان الباب ما بيتقفلش او بايظ او ايا كان فيه. لو مضيت على محضر الاستلام انت كده ملزمه بكل حاجه موجوده في الشقه، فتتاكدي من الموضوع ده. نيجي هنا بقى للبلكونه، انا عملت فيها منشر حديد بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. عجبني جدا جدا جدا. طبعا الشغل كله كان متابعه، يعني اللي كان متابعه جوزي. انا النهارده لسه رايحه الشقه وشفت الشغل، بصراحه عجبني جدا جدا جدا. وبالذات الفكره اللي هي بتاعت الحديد العريض ده، بصوا. يعني ممكن واقفه مثلا تحطي مج شاي، مج نسكافيه، بيديكي برضو عرض كده، او يعني شكل حلو او مساحه حلو. كمان الجزء ده المنشر برضو حديد، وعمل لي الجزء ده زي ما اتفقنا الجزء عريض كده حلو جدا جدا، حبيت ان انتوا تشوفوه معايا. الجزء اللي فوق خالص بقى ده، تعالوا ان احنا نشوفه مع بعض اكتر. انا حبيت ان انا طوله بصراحة ما عرفتش، اللي هو اللي فوق خالص الحديد ده. ده لو حابه بقى تحطي بطانيه، حابه تحطي لحاف مثلا في الشمس او اي حاجه ما يقعش منك. كمان السلوك اللي هو حاططها الحداد حلوه جدا جدا جدا، عجبتني قوي، ما بتصديش، ممتازه متماسكه قوي. هنا بقى ما بين الحديد الاصلي اللي كان موجود في البلكونه، انا عليته مثلا بمسافه شبر مثلا. حاولي انت تعليه لو في الامكانيات، مثلا انت تعليه وعندك اطفال، يبقى حاولي ان انت تعليه. عليناه كده مسافه شبر، بحيث ان انا لو قاعده على كرسي ولا حاجه، وان كمان البلكونه قدامها عماره تانية في الوش على طول، محدش هيشوفك. لو وانت قاعده على كرسي محدش هيشوفك، لان انا معلياه يعتبر شبر مثلا. المساحه بتاعته حلوه جدا جدا. الجزء بقى اللي احنا عاملينه عندكم ده اهو، اللي هو الابيض اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. ده حاجة كده اسمها فايبر جلاس، المتر عامل 90 جنيه. ودي بصراحة كانت فكرة جوزي. وزي ما قلت لكم انا لسه شايفة الحاجات دي النهاردة. هو بصراحة ما عجبنيش كشكل، يعني كشكل انا ما عجبنيش. لكن هو قال لي لما تنزلي تحت كده في الشارع يبقى بصي على البلكونه بتاعتك من بره. بصراحه لما نزلت وشفتها مديه منظر تحفه جدا جدا جدا. تمام. ده كان المتر بتاعها عامل 90 جنيه. نفس الموضوع عملوا جارنا في العماره اللي جنبنا،
بعد احنا ما عملنا التعديلات في البلكونه عجبت ناس كتيره جدا جدا، عملوا نفس الفكره اللي احنا عملناها بالظبط. حبيت بس ان انا ان انتوا تشوفوها يعني. تمام. ده كده المنشر ده يا جماعه عامل 1000 جنيه. حبيت ان انا اقول لكم كمان بالاسعار. عايزه اقول لكم بقى على نقطه مهمه جدا، الناس اللي في الدور الارضي والناس اللي في الدور الخامس، حاولي ان انت تقفلي البلكونه بتاعتك بالحديد، لانها طبعا ممكن اي حد ينزل من السطح عليها او اي حاجه. فحبيت ان انا اوري لكم برضو اللقطه دي، حد من الجيران عاملها مقفل الدور الخامس او البلكونه نفسها من بره حديد، بحيث يبقى امان كامل ليه. ده بالنسبه للناس اللي في الدور الارضي، وكمان الناس اللي في الدور الخامس. احنا قلنا خلاص المنشر عامل 1000 جنيه. الفايبر جلاس اللي هو الابيض ده المتر بتاعه عامل 90 جنيه. في كذا شكل ليه، اللي هو بيبقى فيه مثلا مضلع، في انا كنت حابه بقى يبقى فيه شكل معين، لكن هو جابه كده وفاجئني بيه، ما حبيتش كشكله. انت هتلاقوا ممكن كمان اقل من كده، ممكن تلاقوا اسعار اقل من كده. انا بس بحاول اقول لكم كل حاجه احنا عملناها. لو حابين تاخدوا سكرين شوت للمنشر وحابين ان انتوا تعملوا نفس الفكره، انا كنت مثبته لكم الكاميرا عليها. نيجي هنا بقى بالنسبه للمطبخ والتساؤلات الكتير اللي دايما بتجيلي بالنسبه للمطبخ. انا عايزه اقول لكم على حاجه نتفق عليها من الاول. انا بالنسبه للمطبخ انا فتحت الحيطه دي على الصاله بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، لكن انا فتحتها للاخر. الجزء ده بقى اللي هو من اول الفتحه اللي انا فتحتها للجزء اللي انا ما فتحتوش، ده عباره عن عمود ما ينفعش ان انا اكسر فيه او افتح فيه. انا بالنسبه لي اصلا بعد ما كسرت حسيت ان المساحه كبيره، يعني بسم الله ما شاء الله داخله ممكن في اكتر مترين تقريبا، فالمساحه كبيره. ده حبيت بس ان انا اقول لكم كمان بتاع الجبس بورد مظبط لي الدنيا فيها جدا جدا، ظبطها لي وعملها لي من الجوانب وكمان من السقف. لو انا حبيت كده في السقف ان انا احط اسبوتات تديني اضاءه حلوه. ده يا جماعه بحكم شغلي ان انا عندي القناه التانية لكل اللي متابعنا عليها قناه طبخ، فانا محتاجه رخامه تكون عريضه اعرض عليها الشغل بتاعي. فانا بصراحه يعني انصح ان محدش يفتح. لو انت حابه خلاص مفيش اي مشكله، لكن لو هتقولي لي افتحها ولا لا، اقول لك لا ما تفتحهاش، استغليها وما تفتحهاش. تعالوا كده ندخل بقى على المطبخ. اول حاجه هقولها لكم ان انا كمان عملت جبس في الطرقه بتاعه اللي قدام المطبخ اهي، وكمان الطرقه اللي قدام الثلاث اوض اللي موجودين، يعني من بدايه الحمام اهو، من فوق الحمام كده لاخر الاوضه التانية. طيب الجبس ده انا عايزه اقول لكم ما حبيتش ان انا اعمل في اوض النوم، لان انا بصراحه مش حابه. انا حابه بس الصاله والطرقه او المدخل بتاع المطبخ يبقى شكله حلو شويه. ده كده شكله اهو. طبعا لسه بقى بعد التشطيبات اللي هي الدهان والنقاشه وكله هيبقى شكله احسن وافضل بكتير. نيجي بقى للمطبخ. المطبخ بالنسبه لي انا هنا شلت الباب بتاع المطبخ، الجزء اللي انتوا شايفينه قدامكم ده انا ما كسرتش فيه، ما عملتش فيه اي حاجه. ده كده بس مكان المطبخ، يعني مكان معلش باب المطبخ، يعني شلت بس الباب بتاع المطبخ شلته خالص. ده كده شكل مكان الباب. لكن الجزء بقى التاني اللي على الشمال انا مكسره فيه، لكن الجزء ده ما جيتش جنبه نهائي. هو ده كده شكله طبيعي يعني. تمام. هنا بقى انا ليه شلت باب المطبخ؟ اول حاجة عايزة اقول لكم عليها، انا هحط التلاجة في الجزء ده، الجزء اللي قبل الحوض على طول. تمام. ما بعد الحوض هقول لكم انا هعمل ايه. لكن هنا في الجزء ده انا لما قست المساحة لقيتها عاملة 50 او 60 سنتي، فلقيت هتبقى ضيقة عليا وانا داخلة المطبخ. يعني كانت بالظبط نص سيراميكا اللي هي في الارض دي، اللي هي سليمه، نص السيراميكا اللي هي الغامق دي، كده كانت المساحه بتاعتي وانا داخله المطبخ. تمام. لقيت الدنيا ضيقه جدا جدا جدا، رحت فاتحه بقى الجزء التاني الجنبه ده اللي هي متكسره اللي جنبها على الشمال. دي كده كانت حيطة، وطبعا كانت واخدة جنب كده او كتف كده، ورحت شايلها خالص بحيث ان هي تديني وسع. ادتني وسع قد ايه؟ سيراميكا ونص، فادتني وسع شوية بحيث اعرف ادخل واخرج من المطبخ براحتي. ده كده اول حاجة انا عملتها، شلت الكتف اللي هو موجود ده خالص، وشلت الجزء اللي في الارض ده، وبدأت ان انا اوسع على نفسي بحيث لما اجي ادخل المطبخ يديني وسع شوية. دي كده اول حاجة انا عملتها بالنسبة للباب بتاع المطبخ او الجزء بتاع المطبخ في الاول بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده اهي. طبعا هقول لكم على افكار كتيره جدا جدا، حتى لو انت مش عايزه تفتحي زي انا ما فتحت، هقول لك ازاي تنظمي المطبخ بتاعك او هتحطيه ازاي. وكمان لو انت هتعملي مطبخ عموله، وكمان لو انت عندك مطبخ في الشقه اصلا وهتنقلي
حاجتك عليها على طول هقولك برضو كل حاجة معايا النهاردة. انا هنا زي ما اتفقت معاكم هحط التلاجة. طيب هعمل ايه؟ هشيل الحوض ده وهدخله جوه البلكون، ففي مساحة بقى ما بين التلاجة وما بين اخر الحيطة ده انا هعمله مطبخ عمولة، وهعمله كده زي دولاب كبير او مطبخ مش على جزئين، هيبقى حتة واحدة. ليه؟ لان انا محتاجة كل مساحة استغلها واقدر احط فيها حاجتي كلها. يبقى انا كده هستغل الحيطه دي، هيبقى فيها التلاجة وان شاء الله هيبقى فيها مطبخ موجود. الحيطه التانية لازم تبقى فاضيه، ما ينفعش احط فيها حاجه، وده لازم نبقى متفقين عليه معاكم. حتى لو مش هتفتحي الحيطه زي انا ما فتحتها على الصاله، لازم تستغل حيطه واحده من الاتنين. ما ينفعش تحطي مطبخ في الجنبين، يعني لا على الحيطه الشمال ولا على اليمين. ليه؟ هيبقى المساحه ضيقه جدا جدا جدا، ومش هتعرفي لا تدخلي ولا تتحركي ولا كمان تعرفي تفتحي ضرفة من المطبخ ولا تطلعي منها حاجة. فأول حاجة لازم نبقى متفقين عليها انك يا اما تحطي المطبخ بتاعك الجنب اليمين او على الحيطة الشمال. تستغل حيطة واحدة بس، والحيطة التانية لازم تكون فاضية عشان لما تيجي تدخلي تديكي مساحة وتعرفي تتحركي براحتك. طيب بالنسبة هنا السيراميكا الأولانية خالص دي انا هعمل لها واحده كده واحط فيها مثلا الانبوب. السيراميكتين التانيين ده مساحه البوتاجاز اللي عندي بالظبط. يبقى انا كده خلاص خلصت من الحيطه دي. نبدا من هنا بقى. انا شلت طبعا الباب الالمونتان خالص، وهبدا ان انا هدخل الحوض بتاعي جوه. فطبعا لما هدخل الحوض جوه لازم الحيطه نفسها لما هبدا اكسر لازم تتعمل سيراميك. فاهمين قصدي؟ يبقى لازم سيراميك على الحوض عشان الحيطه ما تبص والميه والكلام ده كله. دي كده اول حاجه. هحط بقى الحوض بتاعي هنقله في الجزء ده، والجزء ده الحته اللي بعده على طول هحط فيها الغساله بتاعتي. يبقى انا خلاص استغليت الحيطه دي كلها زي ما اتفقنا. في الاول الانبوبه، بعد كده البوتاجاز، بعد كده الحوض بتاعي، وبعد كده الغساله. الغساله بتاعتي نص اوتوماتيك هحطها ما بين الماسوره دي وما بين الحيطه، وانا قستها وجات المقاس بالظبط. تمام. انا قست المقاس بتاعه وجاب مقاس. هحطها بالعرض، يعني بالعرض على طول، مش هحطها بالطول على الحيطه التانية. الحيطه التانية زي ما اتفقنا هنحط فيها الحوض بتاعنا. هنا بقى انا عملت طبعا شباك حديد كده على البلكونه بتاعتي، وقفلتها كويس جدا جدا، وعامله فيها شفاط كده او مكان للشفاط من فوق. لو حبيت ان انا اركب لها مفيش اي مشكله، وكده كده محطوط عليه سلك، فركبت ما ركبتش مش فارقه قوي يعني. تمام. طيب زي ما انتم شايفين محطوط عليه كده قفل، ومحطوط يعني بصي مظبطينه كويس جدا. وتتاكدي ان الامان اهم حاجه. الامان يبقى على، لو انت في دور ارض او دور خامس، يبقى على البلكونه دي والبلكونه التانية. ممكن الباب الحديد مش شايفاها قوي يعني، لكن اهم حاجه الاتنين اللي جوه. تمام. تتاكدي لازم يبقى الامان كامل ومتاكد. طيب الباب الحديد ده او الشباك الحديد اللي على البلكونه كلفني كام؟ كلفني 1500 جنيه. تمام. دي كده اول حاجه. نرجع هنا بقى. لو انت بقى مش هتعملي او مش هتفتحي الحيطه بتاعتك مطبخ امريكاني، او مش هتفتحيها على الصاله، هتعملي ايه؟ اول حاجه لازم نبقى متفقين عليه، لو انت مش هتفتحيها يبقى هنستغل زي ما قلنا حيطه واحده من الحيطتين. يعني هنستغل واحده يبقى فيها المطبخ والتانية تبقى فاضيه. ده كده اساسي معاكي. ده لو مش هنفتح الحيطه اعتبروا ان الحيطه دي خلاص سليمه معاكي ومش مكسره. يبقى هحاول ان انا استغل المطبخ بتاعي رقم 6. واحفظي الكلمه دي كويس جدا جدا. رقم 6. رقم 6 ازاي؟ هقول لكم دلوقتي. يعني الحيطة اللي هي قدامك دي اهي، دي كده رقم 6 اهي. والحته التانية اللي انا مكسراها هتبقى 6، يعني رقم 6 زي ما انتوا عارفين. يبقى انا هحط جوه هنا الحوض والغسال، وهنا البوتاجاز والانبوب. هنا بقى رقم 6 زي انا ما بقول لكم. يبقى اعمليها بايدك هتلاقيها رقم 6. هنا بقى مكان الحته دي هيبقى المطبخ والتلاجة. ده كده اللي انا قصدي عليه. استغل الحيطه رقم 6. يبقى الجزء ده زي ما قلنا رقم 6 اهو. الجزء التاني اللي عند الحوض هيبقى فاضي. لما اجي ادخل بقى يديني مساحه فيها وسع تقدري تتحركي فيها براحتك. طب التلاجة هتحطها فين؟ ما هي مكان الكتف اللي انا شلته هنا كان فيه كتف، يعني موجود الحيطه اللي انا شلتها خلاص كسرتها. انت هتحطي فيها التلاجة، بعدها عمود، بعد العمود ده زي ما انتم شايفين فيه مساحه، ده اللي انت هتحطي فيه التلاجة. بعد التلاجة المطبخ، والحيطه اللي في النص زي ما اتفقنا اللي هناك هيبقى الانبوبه والبوتاجاز بتاعك، وعندك الغساله في الحوض. طول ما انت داخله بقى الدنيا واسعه بقى، تقدري تطلعي حاجتك من المطبخ، تقدري تعملي كل حاجه انت حباها يديكي وسع حلو جدا. يبقى احنا اتفقنا اول حاجه لو انت مش هتكسري الحيطه يبقى تستغلي رقم 6 زي ما اتفقنا. يبقى كل حاجه في جنب واحد بس مش في جنبين، لانك لو حطيتيها في جنبين
زي ما اتفقنا مش هتعرفي تطلعي اي حاجه وهيبقى ضيق جدا جدا عليك. طيب ده لو انت هتنقلي الحوض جوه. طيب نفترض برضو ان انت مش هتكسري الحيطه لكن هتسيبي الحوض بتاعك زي ما هو، مش حابه ان انت تنقليه المطبخ. طيب لو انت المطبخ بتاعك هتعمليه عموله، يبقى هتعمليه على قد مكان التلاجة اللي انا قلت لك ان انا هحطها، يعني من بدايه الحيطه لحد الحوض نفسه. لو انت مش هتنقلي الحوض بتاعك جوه هتعمليه مثلا عموله. طب لو انت مش عايزه بقى هتعملي عموله وعندك مطبخ هتنقليه اساسي هنا. لو المطبخ بتاعك صغير وجاه مكان التلاجة لحد الحوض نفسه حطيه، وكده الدنيا معاكي تمام. يبقى معاكي المطبخ ومعاكي الحوض جنب بعض، وهناك برضو مكان الانبوبه مكان البوتاجاز ده اساسي معايا مش هنغيره. تمام. يبقى هتبدأ انت التلاجة هتحطيها برضو الجنب التاني، لكن هتحطيها ناحية الحيطة اللي انا مكسرها، بحيث لما تيجي تدخلي مكان المطبخ يبقى قصاده الحيطة تبقى فاضية معاكي، والتلاجة تبقى بعيدة شوية تعرفي تدخلي وتطلعي براحتك خالص. ده لو انت عندك العفش بتاعك جاهز وهتنقليه، والحاجة انت هتنقليها مش هتعمليها عمود. يبقى احنا قلنا كده لو انت هتفتحي مطبخ امريكاني، وكمان لو انت الحيطة مش هتكسريها وهتنقلي الحوض بتاعك جوه، يبقى هتستغلي رقم 6 زي ما اتفقنا. وكمان لو انت مش هتفتحي الحيطة وهتسيبي الحوض بتاعك جوه هتعملي ايه؟ ده كده رأيي. وكمان لو انت هتجيبي حد يعمله لك عمولة اظن هو هيفيدك اكتر مني، لكن انا بقول لكم الافكار، كل الافكار اللي انا اعرفها حبيت ان انا اقول لكم عليها بحيث ان انت تستغليها صح وتقدري. لكن انا بصراحة شايفة ان الحوض ممكن يعني يستحسن انت تنقليه جوه، مفيش امكانيات سيبيه زي ما هو. ولو هتعملي مطبخ عمولة اعمليه من بداية الحيطة لحد الحوض بالظبط، واستغلي طبعا الجزء اللي فوق الحوض في المطبقيه والكلام ده كله. هتبقى الحيطه اللي قدامك التانية فاضيه، هتعرفي تدخلي وتخرجي براحتك. هنا بقى نسيت اقول لكم على معلومه مهمه جدا جدا. اللي هتكسري الحيطه لو انت هتفتحيه بقى مطبخ امريكاني، انا قلت للراجل لما يجي يكسر لي الحيطه اوعى يجي جنب السيراميك البني. هتكسر الحيطه ابدا من السيراميك البيج وانت طالع لفوق. ان اي سيراميكه بني اتكسرت انت ملزم ان انت تجيبها لي، لان انا مش هعرف اجيب سيراميكه ابوظ الدنيا كلها عشان خاطر سيراميكه اتكسرت او سيراميكتين يدي المطبخ شكل مش حلو. فتخلي بالك من النقطه دي. لو ملاحظه ان هو مكسر فوق خالص، يعني فوق البن السيراميك البني. هنا في عندي 2 اهو كانوا مكسرين لي اللي شال الباب الالمونتين، وفي سيراميكا تانية اهي يبقى 3، وفي عندي كمان 2 فوق اهو يبقى 5. تمام. ال5 دول انا خليته جاب لي ال5 دول وشلتهم عندي في الحمام، بحيث لما اجي هشطب بقى واظبط دنيتي هبدا اخلي اي حد يركبهم لي ويبقى الحاجه عندي نظيفه وزي الفل. ادي ال5 اللي انا بقول لكم عليهم شايلاهم جوه عندي في الحمام وقافله عليهم كمان. تمام اهو. حبيت بس اقول لكم المعلومه دي. هو كده كده اللي موجود اي حد يجي يكسر لك، انا بالنسبه لي خليت الغفير اللي بيبقى موجود على العماره هو اللي كسر الحيطه نفسها. فطبعا هو عارف كم عماره شغاله فيها وفيها السيراميك والكلام ده كله. قلت له اي سيراميك هتتكسر انت ملزم انك تجيب لي السيراميكا اللي هتتكسر منك تجيبها لي، عشان شكل المطبخ ما يبص مني، ومش هعرف اجيب الشكل ده من عند اي حد تاني هيدينا سيراميكا او 2 أو 3 مش هينفع. تمام. تاخدي بالك برضو من النقطه دي اللي انا بقول لك عليها، اي سيراميكا تتكسر تخلي بالك منها. ده بالنسبه اذا كان في الحمام، في ناس بتعدل في الحمام وفي ناس بتعدل في المطبخ. ده كده حبيت ان انا اقول لكم كل الافكار. قلنا كده خلاص ان الحيطه دي اساس معانا الانبوبه والبوتاجاز، وجوه خلاص هيبقى الحوض، وكمان هيبقى الغساله بتاعتك. وحابه بقى انت تنقلي الحوض براحتك، مش حابه برضو براحتك اللي انت حباه. كده هكون انا قلت لكم كل حاجه. الجبس بورد انا مكلفني 4000 جنيه. الفايبر جلاس قلنا المتر ب90 جنيه. البلكونة اللي انتوا شايفينها دي عاملة 1500. باب الشقة الحديد عامل 3000. المنشر اللي انتوا شفتوه الجميل ده عامل 1000 جنيه. كده هكون قلت لكم على كل حاجة، وهسيب لكم رقم بتاع الشخص اللي عمل لي الجبس بورد في اول تعليق مثبت. عايزه اقول لكم ارخص بني ادم احنا شفناه بيعمل جبس بورد وشغله تحفه تحفه. احنا بالنسبه لنا كنا نازلين من العماره بالصدفه ولقيناه شغال في شقه في الدور التاني، وعجبني شغله جدا جدا. قلت له لازم تعمل لي نفس الشغل اللي انت عملته واطلع اعمله لي عندي فوق. فده انا بقول لكم عليه عشان حابه عارفه ان هيجي لي كومنتات كتير. انا الشقه بتاعتي في العبور في المجد. تمام. اللي حابب اي شغل هسيب لكم رقم
بتاع الجبس في اول تعليق مثبت، وكمان الحداد لو انتوا عندكم حداد تمام، لكن انا الحداد انا ما تعاملتش مع جوزي اللي اتعامل معاه وبصراحه اخر عليه كذا مره، فلو انتوا عندكم حداد اتعاملوا معاه ما فيش اي مشكله خالص. بكده هكون قلت لكم على كل التعديلات اللي انا عملتها في الشقه، كل حاجه بالاسعار وكمان الاشخاص. عايزه اقول لكم انتظروا ان شاء الله الفيديو القادم. انا مصوره لكم الشقه المساحه بتاعتها كلها، لانه فعلا جالي في الكومنتات عايزين نعرف مساحه المطبخ طول وعرض، واوض النوم طول وعرض للي حابب ينقل وعنده عفش في بيته او في شقه قديمه مثلا وحابب ينقل في الشقه بتاعته الجديده، عايز يعرف المساحه بالظبط قد ايه. كل ده هتعرفوه معايا باذن الله الفيديو القادم، انتظروه. وعشان ان شاء الله يوصل لكم كل اشعار بفيديوهاتي الجديده، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وكمان فعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده اللي انا بنزلها. اسيبكم في رعايه الله وعلى خير في فيديو جديد، ومع السلامه.